اهلا بيكم حبايب من ليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنحل مع بعضينا السؤال اللي قلناه في اخر مره، اللي هو واحده عندها 35 سنه جايه بريد painful region on her right arm. جبنا صوره كده where she had a bug bite 3 days earlier. وركزوا معايا بقى على الكلمه دي قوي، 3 days earlier، يعني مش جالها البايت وايميديتلي جالها بعدها بفتره وجيزه جدا مثلا الرياكشن ده، لا ده من 3 ايام اتقرصت بناموسه افتكرت او ببج معين، وبعد 3 ايام جاي لها ايه الوضع ده. فيزيكال اكزامينيشن بين ايه في حاجه على الاريا على الرايت ارم كانت ريد وورم وتندر وشاربري ايه ديماركيتد، منطقه واضح انفلاميشن شديد. No other abnormal findings، عشان يعني ايه نطمن ما فيش حاجه اخرى. هي دي هيستوري انها في بايت باج بايت، وبعد كده حصل بعد 3 ايام حصل الريد وورم تندر شاربري ديماركيتد اريا. العيانه دي من معلوماتنا عنها ان هي الرجيك للبنسلين، وسالنا what is the most likely diagnosis اللي يجي في بالكم، وقلنا ايه what is your best therapy برضه، يعني بيست على الدايجنوستس ده. الحقيقه هذه الحاله تخليني ارجع للحظات كده واتخيل ايه، نتخيل مع بعضينا لو في باج معينه زي دي كده قرصت ايه بني ادم. شوفوا يا جماعه، في احتمال من اتنين، يا اما يجي له حساسيه لما يجي الاريا تحمر بالمنظر ده كده اهوت ها ومكادي الباج اهي وفي حته محمريه حواليها كده، ده حاجه من اتنين، يا اما الرجيك رياكشن، يا اما حاصل انفكشن في المنطقه وعامل زي سيلولايتس. ده الاحتمالين موجودين. الالرجيك رياكشن اللي هي سكيتر ايه، حاجه اسمها سكيتر ايه سيندروم، الرجيك رياكشن للموسكيتوز بالذات السلايفا بتبقى فيها بروتينز معينه بتعمل الرجيك رياكشن ليها فبتعمل الشكل ده. ولكن لو انا عندي الرجي من حاجه معينه هتبان خلال اورز بالكتير، يعني if not minutes، تبدا ده بتوصل لدرجه انافيلاكسيس ساعات من القرصه. فالرياكشن الالرجيك اللي هو السكيتر سندروم ده خلال اورز كنا هنلاقيه، ولكن كوني الاقي الموضوع حصل بعد دايز من القرصه، معناها ان البني ادم ده او البني ادمه دي جالهم القرصه دي الباء، وبعد كده حرشوا فيها في مكان القرصه فحصل ايه، دخلوا سكندري انفكشن ايه، قام جاب لهم السيلولايتس. فيبقى انا عندي هنا ديستنكتيف فيتشر رئيسيه مهمه جدا. لو انا جيت قلت لكم الحاله دي الرياكشن ده حصل لها في فيو مينتس وبقى ماكسيمم بلازا خلال يعني فيو اورز كان الشكل ده قدام، دي غالبا الرجيك رياكشن. نبدا كمومايل لوشن، ندي انتي هيستامينيك ستيرويدز ممكن، على عيني وعلى راسي لو ايه هي الالرجيك رياكشن دي اللي هي السكيتر سندروم بيسموها احيانا. لكن لو جاي بعد 3 ايام، ما هو انت لو تشوف الايه الزعور فالسبب بطل عجب، بعد 3 ايام جاي الرياكشن ده يبقى ايه غالبا ايه حاله ايه سيلولايتس، ودي حاله اخرى اوريكم بتوصل لاني مرحله. وزي ما بنقول هنا ان غالبا ستريبتوكوكاي وستافيلوكوكاي هي السبب الرئيسي في الايه في السيلولايتس. معلومتين مهمين جدا عندنا في العلاج بقى. يبقى احنا كده عشان هي ما حصلتش immediately او خلال فيو اورز، حصلت بقى في سيباريشن جاب 3 ايام، ده غالبا ايه دخل سكندري انفكشن وعقبال ما عمل السيلولايت اخذت لها كذا يوم. جميل. هنا بقى بالنسبه للعلاج، شوفوا يا جماعه، in most situations methicillin resistant staphylococcus او ستاف اوريوس اللي هو المرسى methicillin resistant staph aureus accounts for a significant number of staphylococcal infections. يعني بقى in most situations دلوقتي الميثيسيلين ريزيستنت ستاف دي. Thus لو انا عندي حاله سيلولايتس initial antibiotic therapy is usually with a penicillinase resistant penicillin عشان يقدر يشتغل مع الايه زي مين، زي الدايكلوكساسيلين مثلا. يبقى الحاله دي ممكن كنا نديها دايكلوكساسيلين، بس افتكروا هي حساسه لمين؟ للبنسلين، فللاسف مش هقدر ادي ده. ممكن ادي ايه كمان؟ ممكن ندي حاجه ثانيه، فيرست جينيريشن سيفالوسبورين يمشي الحال تو تريت الستريبت، ونخلطه مع ندي كومبانيشن مع ايه ترايميثوبريم سلفا ميثيكسازول تو تريت الايه المارس اللي هي الميثيسيلين ريزيستنت ستاف اوريوس. ماشي.
يبقى انا عندي يا اما ادي بنسلين بنسلينيز ريزيستنت بنسلين زي مين؟ زي اللي هو الدايكلوكساسيلين الجميل، بس هي حساسه له. اوبشن اخر فيرست جنريشن سيفالوسبورين عشان الستريبت، ومعاه ترايميثوبريم سلفاميثيكسازول عشان يعالج يعني ممكن يشتغل في حالات الميثيسيلين ريزيستنت ستاف اوريس. جميل جدا. ولكن لو نعلم ان في نسبه مش قليله من الناس اللي عندها حساسيه للبنسلين ممكن يبقى عندهم كو الرجي او يعني اسوشيتد الرجي للسيفالوسبورين كمان، سيفالوسبورينز كمان. فيبقى هنا يمكن الاوبشن ده ما يكونش برضه ذا بيست، خاصه انا اعلم ان عندها حساسيه للبنسلين وانتم تعلمون زي ان عندها حساسيه منه. طب في اوبشن ثالث اللي هو الكليندامايسين، ده قوي جدا، الانتيبيوتكس قويه جدا وبيدخل حتى جوه النيوتروفيلز ويوصل لمكان حاجه تحفه بصراحه. انت بنستخدمه في اللنج ابسس لو تعلموا، حاجه جبار. كان بيوزد في الحالات دي از مونوثيرابي ان كيسز اوف سيلولايتس، يظبط يشتغل على الجميع، ايفن ذو ان هو يعني الافشنسي شويه في المرسى يعني كل مدى ما بتقل بيبقى فيه مقاومه شويه، ولكن هو في هذه الحاله هو ممكن يبقى الانيشيال ثيرابي، لان احنا عندنا الدايكلوكساسيلين اللي هو ميثيسيلين ريزيستنت ستاف ده، ميثيسيلين ريزيستنت ستاف اوريوس يعني يقدر يعالجها، اللي هو الدايكلوكساسيلين عندها حساسيه من البنسلين، والسيفالوسبورين والباكتريم برضه عندها حساسيه يعني ممكن تجي لها كو الرجي بسبب السيفالوسبورين. فيبقى انا عندي التشويس هنا نفكر في الكليندامايسين كفيرست تشويس. نرجع لحالتنا بقى الجميله بقى، هو بفكركم 3 days earlier الريد والبينفول ريجن في الرايت ارم جه بعد 3 ايام من القرصه، ما هوش immediate، ما هوش الرجي، ده غالبا انفكشن حاصل، ولذا تشخيص المبدئي اساسا السيلولايتس. هنستخدم انتي بايوتيك؟ قلنا بسبب ان عندها حساسيه من البنسلين، شيز الرجيك للبنسلين، هندي الكليندامايسين كمونوثيرابي ممكن يستخدم في الحالات دي. طبعا انا يعني برضو احب اذكركم دائما بان احنا عندنا دلوقتي الحمد لله midlearn.academy، وهي دي هيبقى موقعنا الرئيسي ان شاء الله في عمليه شيفت قويه ليها. وانا بقول لكم ان شاء الله نحط اللينك بتاعتها، تدخلوا جوه عليها وتشوفوا بقى ما لذ وطاب من البطنه والمراجعه والالكترونيك بوكس، شغاله زي الفل دلوقتي مع الناس، شايفهم داخلين عليها على طول، عامل الكترونيك بوكس لذيذ زي ابس تساعدكم في العمليات التشخيصيه او في بعض الثيرابيوتيك بوينتس المهمه اللي لازم تعرفوها، لذيذه جدا. مجموعه الكترونيك بوكس جوه اسمها ديجيتال ميديكال اسيستنت، وزائد بقى الاي سي جي والاكس راي والثيرابيوتكس والسي ام اي موجوده جوه والبطنه، وهنعمل لكم نيوزليتر عليها قريب، يعني حاجه جميله جدا ومجانا معظمها الحقيقه. فيعني اتفضلوا، اهلا بيكم، وقولوا لزمايلكم في كل مكان على هذا الامر، عشان بس يقدروا يدخلوا يتابعوا معانا. المرحله الجايه هتبقى معظمها على الدوت اكاديمي، الاشتراك مجاني، مجرد بتحطوا انرول في الحاجه وتقدر تتفرجوا عليها على طول وانس يو انرولد فيها. فالى اللقاء ان شاء الله مع موضوعات اخرى جديده وجميله وشيقه مع بعضينا باذن الله، ويا اهلا بكم دائما معانا في ميدلرن. اهلا بكم.